السلام عليكم الزينات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. و la vidéo تاع اليوم تصيبكم بخير ومهنيين يا ربي. كي راكم خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا كاع مهنيين وتكونوا بصحة جيدة. كما يقول لك اسقاز مقاز خواتاتي، عواشير بالصحة والهنا. كاع اللي احتفلنا باليناير، العام تاع يناير. خواتاتي هنا جبت لكم فيديو متنوع. نشكركم كاع اللي عيطت لي وكاع اللي اتصلت بيا واللي قالت لي ام عبير ما تبعديش، ام عبير ما توخريش، ربي يحفظكم ربي ينوركم. عيطوا لي من تيسمسيلت، عيطوا لي من تلمسان، عيطوا لي من تيزي وزو ومقيمين في بومرداس، عيطوا لي من الجزائر، عيطوا لي من وهران، عيطوا لي من المستغانم. ربي يحفظكم وربي ينوركم وربي يخليكم ان شاء الله كاع بخير. هنا بزاف قلتوا لي ام عبير، وحده قالت لي يا ام عبير على جالك راني نتعلم بزاف. وما نسيتش، من معسكر فاني عيطوا لي من معسكر، حوسوا على الرقم تاعي تاع الهاتف وعيطوا لي mais قلت انايا قلت نولي نريح، ما نحطش كاع les vidéos كل يوم. نهار اللي نكون مليحة نحط les vidéos كل يوم ان شاء الله، نهار اللي نصيب روحي عيانه ندير فيديو في غير خطره في السمانه ولا deux fois par semaine، يكون فيديو كما يقول لك تحفيزي، يكون فيديو مليء بالنشاط، فيه فيديو، فيديو فيه كما يقول لك وصفات، فيه كل حاجة خواتاتي ان شاء الله يا ربي. برك نكون عند حسن ظن الجميع، نكون فتكم ولو بالقليل. الحمد لله يا ربي كاع اللي اتصلت بيا وكاع اللي عيطت لي قالت لي يا ام عبير استفادينا منك، تعلمنا منك، ما راناش عندك في الورشة mais رانا ما شاء الله اختي الحمد لله. هنا فيديو متنوع، جبت لكم من كل قطر اغنية، جبت لكم les sablés prestige، جبت لكم المصيبحات، جبت لكم تشارك والعرايش، وبرك ما كل حاجة ما فيهاش la finition تاعها، راكم عارفين تاع الورشات ما نكملوش بكري وكاع. هنايا بديت لكم ب sablé، sablé راني درته لكم تاع الكيل كما تعرفوا ام عبير. هنا وصفه ال crunchy، وصفه ال crunchy كاع نبغوا نشروها، خير ملي نشرو petite quantité صغيرة هكا ما تقدناش وكاع. هنا ال crunchy ش عندي ال noisettes، البندق رحيتو شوية يكون concassé. عندي ال feuilletine، انا شريت ال feuilletine قد واحد ال feuilletine، شريت واحد قد قولوا لي قد 20 mille هكا، قد 20,000. انا ما نديرش فيه ال gâteau ال crunchy على خواتاتي يتندى، نبغي كل حاجة تجي هكا فيها هذيك القرمشه. هاد ال crunchy الوصفة تاع الاخ تاعي هو اللي يديرها في la pâtisserie، يديرها في les gâteaux تاوعو، beaucoup plus يديرها في سنيكرز خواتاتي، تجي بزاف بنينه. هنايا لميتها ب chocolat noisette وزدت لها la pâte à tartiner بيضة خواتاتي، كنت ذوبتها au bain-marie، زدت لها زوج مغارف تاع الزيت وخليتها تذوب. وهنا نلمها، هنا تبغوها جارية زيدوا la pâte à tartiner. انا برك باش نوري للمتربصات درت لهم غير شوية، normalement نزيد شوية la pâte à tartiner خواتاتي، بصح من بعد ان شاء الله نديروه لكم بالتفصيل الممل، هكا ديروه في اعيادكم وافراحكم ومناسباتكم ان شاء الله يا ربي. ربي يقوي الفراح والفراح والحفلات، ربي يقويهم علينا ان شاء الله، دائما فرحانين ومجموعين والصحة والهنا، قولوا امين يا رب العالمين. هنا ذوبت الشوكولا تاعي، ذوبت انا الشوكولا، درت الاميرة خواتاتي هاد الخضرة هكا باش نوري للمتربصات باللي الاميرة تخدم والدادا تنخدم والفيجيكاو تنخدم، برك عندها كل شوكولا وعندها اللي تساع فيها، اللي ما تحركوش الشوكولا تاعكم، اللي ماشي تبقاو غير تخلطوا فيها، خلوها تذوب على غرضها au bain-marie. ومن بعد في كل 100 غرام شوكولا ديروا لها زوج مغارف تاع زيت خواتاتي. هذه هي que ce soit كانت بيضة ولا كحلة، ما تخافوش ما تقولوش باللي لا ما نزيدوا لها والو parce que ما تنشفناش ولا ما تديمولناش، لا. هنا طيبت هاد les sablés تاوعي، دارت لهم المتربصه le nacré doré باش يقعدوا هكا dorés خواتاتي. هنايا درت chocolat noisette، la pâte à tartiner شتوني كي درت طبقه من تحت وزدت ال crunchy من الجهة الفوقانيه، vraiment تجي فيه واحد القرمشه وواحد البنه خواتاتي، ما نكذبش عليكم. كون نصيب هاد ال crunchy ناكلها غير هكا بلا ما نديره في بعد ندير لكم الوصفة. بزاف شابه كنت نديرها هنايا في ال crunchy، نديرها قاعدة وندير من الفوق une crème يجي بزاف شباب، ونزوقه ب la feuille d'or ولا هكا شوية بندق ولا شوية noisette ولا شوية قرقاع وكاع. هنا نبلع الطبقة الثانية هكا. شوفوا انا درت الطبقة الاولى تاع الشوكولا، دخلتها ال congélateur، زدت الطبقة الثانية تاع الشوكولا، عاد باش درت la pâte à tartiner ودرت ال crunchy وراني مبلع خواتاتي. هنا نبغي نخدم ونعطي للمتربصات، ودائما نقول للمتربصات باللي هنا رانا نخدموا ورانا كلي كيما يقول لك رانا نخفوا علاه، parce que الوقت اللي 4:30 نكونوا مكملين. نفهمهم باللي الكاطو اللي قلاه ي reposer، اللي قلاه بالطباع، اللي قلاه اليوم نخدمو هادو تاوعنا، غدوه نديرو les sablés، من غد نزوقوهم، راكم عارفين. هنايا هاد ال moule شوفوا يدي moula معاكم facilement، شاي اللي قلو صبر هذاك مكان. شوفوا كيفاش يجي بسم الله ما شاء الله شباب. قلت لكم اللي قلو صبر ويجي tendance بالبزاف، يجي شباب، يجي راه tendance كيما يقول لك، وراه يجي شباب. كاين هاد الحبة الصغيرة وكاين الحبة اللي تجي كبيرة شوية. المهم انا هذا ال moule اللي راه عندي متواجد، شوفوا كيفاش تجي en blanc. شوفوا نسيت هنايا les sablés درتهم بذوق ال noisette، تما كل حاجة فيها noisette. هنا زوقتهم غير هكا à peu près. هنا بقات لي شوكولا زد درت هادو زوج، لصقنا زوقنا غير هكا كيما يقول لك ك idée هذاك ما كان، زوقناهم هكا. مازال les caissettes مازال ما ريحوش، مازال ما درت لهمش زوقتهم كاع صاير داير بشوية تاع كاوكاو concassé ولا لوز concassé ولا بندق ولا هذيك la bordure تجي هكا شابه بالبزاف خواتاتي. وينداروا les caissettes وينداروا. شوفوا المهم الذوق والشكل والبنه كيما يقول لك الذوق. انا نقول لهم كل حاجة كل حاجة، بصح من يكون بنين والكاطو يكون طري وكاع هذيك الدنيا وما فيها. هنايا بعد ما كملت وكاع كما شفتوه، هنايا بغيت ندير لكم المصيبحات. المصيبحات عندي 3 كيلات فرينه وكيله تاع سمن، الكيله ناقصه un doigt تاع السمن. هنا عندي ودايما المزهر نحمية ونديره حدايا على خواتاتي باش ما يتبركسليش. voilà هذه هي هكا. نبغي نجيب لخواتاتي وصفات ساهلين وسريعين، وراهم كما يقول لك راهم في القناة، راهم في القناة وكاع جربتوا المصيبحات والحمد لله يا ربي بزاف. قلتوا لي ام عبير خرجوا لنا شابين. اليوم هاد المصيبحات للمتربصات درتو لهم باللوز. نجي نلم كما راكم تشوفوا هنايا اخت نورا ربي يحفظها متربصه ما شاء الله، والله قلبهم كاع في الخدمة، قلبهم كاع باغيين يتعلموا، قلبهم في كل حاجة ما شاء الله. كما يقول لك اللي يبغي يتعلم يتعلم، اللي عنده القلب اللي عنده الارادة l'envie خواتاتي يتعلم كل حاجة ما تجيه صعيبة. هذه هي. هنا نلم la pâte تاعي كما راكم تشوفوا، نعجنها غير شوية بعدا ونديرها في sachet ونخليها تريح، papier film ونخليها تريح. كما قلت لكم الحلوة ماشي صعيبة ولا برك اراده، برك عندك تجربي هكا ب quantité صغيرة، تجربي كما يقول لك غير فنجان صغير تاع فرينه، شوية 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 كما يقول لك. كنتيا درتي صويلحات، درتي هذيك la quantité تاعك اليوم ما لاخرتيش فيها، الخطرة الجاية تولي انت هي كما يقول لك انت هي الشيف. هذه هي في دارك، الدعوة نقية، كل حاجة نقية، كل حاجة تعرفيها كي خدمت قدام عينك وكاع. هذه هي خواتاتي. كيما هكا حلوانجيات يقول لك بزاف حلوانجيات تقول لك نبغي نبدا، نبغي يبغوا الحلوة، ماشي حلوانجيات اللي تبغي الكاطو تخدم l'oriental، تقول لك est-ce que ما عنديش، est-ce que كي ندير ربي ولادي، est-ce que اللي يكون عندك نظام، يكون عندك l'organisation، اللي يكون عندك وقت تعرفي انا نهار اللي يكونوا عندي خدمة وكاع نبكر نخدم صوالحي، ندير فطور، ندير عشاء، ندير ونقعد مع كاطويا، ندير معاه كاطويا، ندير واحد الجدول كيما يقول لك، ندير هكا جدول تاع ماكله، ندير جدول surtout تكون عندي la commande كل يوم. alors كيما نهار اللي كانت عندي la commande la première semaine تاع وين داو ولادي عطله، وين داو ولادي عطله وانا بناتي وانا خواتاتي جايين ليق نتلاقى بهم وليق نبات معاهم، خواتاتي بعادات، ليق نهود لدارنا ثاني نبدل شوية. alors ن organiser روحي très bien ونعطي للزبونه كاطوها وداري تكون نقية ونكون bien organisée. هذه هي. شوفوا مين تكونوا ملاخرين، حتى ولا ما كنتوش حلوانجيات، تكوني في دارك وين تديري عشاتك وتنقي صوالحك وديري كاطو تاع القهوة وتسقميه، تصيبي روحك على 1:30 مكملة كاع صوالحاتك. وكاطوك تاع القهوة واجد. بصح ما تقولوليش باللي نوضو حتى 10:30 ولا ونوض ندير الفطور ونخمل ونقي، لا، في البكرة بركة خواتاتي. واحد اللي يبكر منين داك واحد يقصر ويسهر وحتى الصباح ينوض ولا حتى 8:30 9، معليش. mais بصح من تكون عندك شغالات وتكوني غدوه باغية تنقي حاجة، باغية تسقمي حاجة، باغية اللي تبكري. هذه هي خواتاتي كل حاجة، كيما الخدامة اللي تروح، كيما المعلمة، كيما المديرة، كيما الطبيبة، كيما الفرمليه، وين يبكروا ويروحوا يخدموا ويجوا فاني ويلقوا يديروا الفطور لوليداتهم، كيما حنايا اللي قاعدين في الدار العاملات في البيت. هذيك هي غير كيف كيف خواتاتي. هنايا اللوز درت كيلة، 3 كيلات تاع اللوز، درت نص كيلة تاع سكر خواتاتي، درت la vanille وشوية بشور تاع الليمون، وراني ندير بالحبه تاع البيض حتى نخليها جارية خواتاتي هكا باش يجيني خفيف من الداخل. صدقوني جا ما شاء الله. mais بصح الهينه مع الهضرة ما صورتش اخر فيديو حتى ست البنات داو الكاطو وراحوا. معليش، المهم راني دايرته، وراني دايرته معكم بالكاوكاو وال noix de coco، راني دايرتها معكم باللوز، راني دايرتها معكم غير بالكاوكاو وحده. المهم هكا كما يقول لك في الاعادة افاده، وبزاف راهم يدخلوا معنا البنات والبنات هكا جدد ويني فاني كما يقول لك يدو فايده. هذه هي خواتاتي. هنا زدت la vanille، هذه la vanille بذوق ال citron خواتاتي تجي تهبل. هنا دائما عمروا les moules تاعكم ب la pâte après باش ترونوا la farce. من تكملوا la pâte تاعكم عاد باش ترونوا la farce. خواتاتي غير سمحوا لي راني عيانه، والله راني عيانه. شوفوا la grippe راهي صارعتني تاع الصح وبصحيح، تاع الصح وبصحيح. غير راسي بعد شر عليكم، غير راسي هذاك مكان من تقدمني la grippe مشيني فيه ولا العطيس ولا يحكمني غير راسي، غير هاد الشاشيه تاع راسي تقتلني. كاشيات ما ينفعوا، اللي تنفعني ينفعني القهوة كحلة والليم، نعصر فيها الليم. هذه la recette تاع سلفتي، غير تصيبني هكا مريضه مسكينه تقول لي وهبه ولا كان عندها الليم هي تعصر لي وتجيب لي، ربي يحفظها ان شاء الله ويحفظهم كاملين ان شاء الله يا ربي. هنا البنات راهم يعمروا، راهم يعمروا. هنا اختي كانت عندي هاد الفيديو وين كانت اختي عندي، قلت لكم وراهم يعمروا، وحتى بنت اختي راهي معاهم وتعمر، قالت لهم جيبونا فاني نخدم شوية. هنايا رانا نخدموا في العقدة تاع العرايش والتشارك. راهم يوزنوا البنات العقدة تاع التشارك والعرايش. درت لكم غير شوية مقتطفات هكا باش ما نغيبش على خواتاتي. قلت لكم بزاف والله بزاف بزاف، ربي يحفظكم والله العظيم. فرحت vraiment كي نقول لكم فرحت ما تصوروش فرحتي والله. يا على 9 تاع الصباح يعيطوا لي يا ام عبير ما تحبسيش، يا ام عبير الله يخليك قعدي. ماشي بغيت نحبس زعما وين نحبس c'est bon، غير برك عييت هذاك مكان، وليت حاسه روحي بالك دايا وقت، دالي وقت بزاف. شوفوا اليوتيوب والله لا يدي وقت كبير يدي. شوفوا المونتاج وين des fois، شوفوا نقول لكم راهي اثناش قل خمسة، والله كون كاميرا نكاميري لكم راهي اثناش قل خمسة، راني ندير لكم في المونتاج. تنصيب ولادي كاع رقدوا ونصيب السكات عاد باش ندير لكم ال montage très bien. ومن بعد نقول نديرو، من بعد نقول ما نديروش، من بعد نقول نخليه حتى للصباح. شفتوا والله انا نقدر هاد ال youtubeurs بزاف بزاف يعياو، بزاف وين تحطي ماعن بزاف خواتاتي، وين تصوري ديري تصوير، وين تزوقي، وين ماشي نزوقو باش نتبشنا ولا لا، هذا هو بس نقولوا العالم كامل راه يتفرج فينا. هذه هي واحد يزوق كما يقول لك على المقدور تاعو خواتاتي، كل واحد ومقدوره، ماشي نروح نخون ولا غير باش نتباهى ولا تنخلعوا فيا ولا نفلس الزوج الكريم وكل يوم نحط الدجاج ولا كل يوم نحط ثلاث فخوضه ولا اللي ناكله نحطه. هذه هي خواتاتي. هنا شوفوا البنات راني نوري لهم في الكعكات، راني نوري لهم في العرايش. راهم بسم الله ما شاء الله راهم يخدموا très bien في الكعكات في العرايش، الحمد لله يا ربي. راهم يروحوا للديار، راهم يجربوا، راهم يقولوا لي ام عبير الكعكات يذوبوا في الفم، العرايش يذوبوا في الفم. اللهم لك الحمد خواتاتي، اللهم لك الحمد والله. فرحتي هذه هي، فرحتي هذه هي وين يقولوا لي ام عبير مازال نزيدوا نقراو عندك، مازال ما نحبسوش. ربي يحفظهم كما يقول لك، و ربي يكمل لهم ثاني في مشوارهم. هنايا راني نعلم فيهم بالوحدة بالوحدة العرايش، كل حاجة سهلة والله، كل حاجة سهلة. قلت لكم برك الارادة، كل حاجة سهلة. هذه حاجة كما يقولنا با الله يرحمه، من نقول له هذا شوف شا صنعت با، يقول لي بنتي صنعت البابورات. donc ماشي زعما حاجة نحن نصنعوا حاجة اللي صعيبة ولا حاجة اللي صعيبة ولا حاجة اللي ما نطيقوش. خطره الاولى ما صنعناهاش bien، خطره الزوجة عوجناها، خطره الثالثة ومن بعد نديرو كما يقول لك نولو يقول له نولو متفاهرين فيها. هذه هي الارادة، الارادة ثم الارادة. كل حاجة، كل حاجة باش تكون دارك نقية وتكوني حلوانجيه وتكوني تخدمي وتكوني تربي ولادك وتكوني تقريهم وتديهم وتوصليهم وتجيبيهم وكاع، ماشي سهلة باش تكون دارك حوايجك مطبقين، حوايجك مغسولين، ماعنك محكوكين، ماشي سهلة. ربي يقدرنا ويقدر كاع الحلوانجيات ان شاء الله يا ربي. هنايا درتهم هكا في سنيوه، نبيكيهم ونخليهم يريحوا حتى ل 3 heures ولا ليلة كاملة خواتاتي، نخلوهم كي من هكا ليلة كاملة باش يحكموا la forme تاعهم très bien. من بعد ندخلوهم يطيبوا على 180 درجه، يدو تحميره خفيفة خواتاتي rose، نخرجوهم حتى الغد من داك باش نكلاصيوهم خواتاتي باش يجونا شابين، والطليه تاعنا تقعد لنا fondante، تقعد لنا بزاف، ومن يبرد يجي شباب. هنايا شوفوا طيبتو وخرجته وخليت هكا المتربصات يديمولو وحدهم ويشوفوا الطياب. الحمد لله يا ربي، كما يقول لك نوري لهم كل حاجة. هذا هو الفيديو خواتاتي تاع اليوم، ان شاء الله برك ما نزيدش نغيب عليكم انا والمقدور خواتاتي. نهار اللي نكون bien ندير لخواتاتي. هنا بعد ما كملنا وقعدنا البنات حميت لهم مسمن، الله الله رسلته لي واحدة الاخت من تادلس ربي يحفظها. هنا رانا نتقهواو كاع المتربصات، حطيت لهم القهوة.